صلوا على النبي واذكروا الله و... و... وصلوا على النبي. وتعالى اقول لكم نخزن الملوخيه ازاي. طبعا انا كان عندي ملوخيه قطفتها، بس بجيبها ناشفه ما بخلوش فيها ميه. قطفتها وحطيتها في الحله اهي. شايفين شكلها عامل ازاي؟ بقالها اكتر من 10 ايام، اكتر من 10 ايام. دي برضك حله حفظ، حفظتها. طب انا عايز بقى احفظها في الفريزر. هحفظها ازاي؟ هقول لكم بحفظها ازاي. الاول بطلعها واغسلها. بجيب مصفى واحط الايه، كل ده شوفوا كله زي بعضه. تعالوا بصوا كله زي بعض اهو. شايفين الملوخيه ما فيهاش حتى حته صفرا. شايفين الورقه عامله ازاي اهو. بغسلها، هغسلها واقول لكم هعمل ايه بعد كده. طبعا لما بقطف الملوخيه بقطفها بخليها بالعرق بتاعها ده، بتدي عرق في منتهى الجمال وبتدي طعم جميل. هغسل الملوخيه وهحضر معايا فوطه، فوطه اهي، عشان لما اغسلها افرد الملوخيه وتنشف. انا كده غسلت الملوخيه بتاعتي، ولما بغسلها مره واتنين واحطها في ميه، واحط في الميه خل واسيبها 10 دقايق ربع ساعه. بعد كده اقلب الميه واشطفها من جديد واصفيها خالص، واقوم عامل ايه؟ اقوم مهويها كده عشان تنشف اهو. شايفين عيدان الملوخيه عامله ازاي؟ في منتهى الجمال اهو. صفيتها من الميه وبحطها لغايه ما تنشف، وبعد ما تنشف هوريكم نعمل ايه. كده الملوخيه بتاعتنا نشفت اهي، نشفت وبقت جميله خالص اهي. هعمل ايه بقى؟ هجيب اكياس اهو، بكتب على الكيس ملوخيه، لان انا بقى ايه، يعني بعمل بقدونس وشبت، ممكن الاثنين يتلخبطوا، فبكتب على كل كيس حاجته. فانا هعبي الملوخيه اهو، اهو كده الحمد لله عبيتهم في كيسين اهو. واعمل ايه؟ هفضي الهواء خالص اهو، بفضي الهواء خالص، واقوم قالبها كده وقالبها كده اهو، وافضي الهواء. الهواء بفضيه، ما بخليش فيها ريحه الهواء. كده الحمد لله ادي الملوخيه بتاعتي فضيتها. طبعا حد يقول لي ليه ما فرمتهاش او ليه ما عملتهاش كده. هتطلع من الفريزر متلجه. تجيب الكبه وهي متلجه، تحطيها في الكبه وتمشي عليها الكبه، هتطلع لك ملوخيه في منتهى الجمال، غير ما تقعدي تخرطي وتقعدي تعملي كده. بنفس الطريقه تطلعيها هتلاقيها مجمده من التلج. تقوم واخداها حطها في الكبه، تلف، تحط عليها معلقه ايه؟ كربونات، حبه صغيره عشان يخضروها اكتر واكتر. خلاص. وبكده الحمد لله وريتكم طريقه تخزين الملوخيه بكل سهوله، بكل سهوله. وربنا يكرمكم ويكرمنا، وتصلوا على النبي وتذكروا الله. وما تنسونيش في الكومنتات وتفعيل زر الجرس واشتراك في القناه وايه، والنجمه، وكومنتاتكم الجميله. وكل سنه وانتم طيبين.